أنا بالنسبة لي كلاب سوبرفايزر بجامعة فيلادلفيا، وبرضه بدرس بجامعة الطفيلة، فشفت إنه هذا المشروع جدا مهم صراحة، حتى إحنا كطلبة يعني نتعاون مع بعض. وأنا بالنسبة لي اللي تعلمته إنه أحيانا بيكون في عندنا مشاكل بالتواصل بين بعض في الإي ليرنينج بشكل عام، فبالتالي لما يكون في عندي أنا إي تويتر في المنتصف ما بين الإكسبرتس وبين الستودنتس يحرك الطلبة بين بعض ويعطيهم الدافعية للتعلم. أنا بوجهة نظري أنا بالنسبة لي هذا إشي جديد، يعني أنا ما كنت أعرف شو هو إي تويتر صراحة، ولما يعني التحقت بهذا الكورس عرفت بالضبط شو هو وشو هو الشروط لحتى يصبح الشخص إي تويتر، وكيف ممكن يطبق هذا الحكي برضه بجامعته. From my time here in Justin, I learned a lot. I learned about virtual learning and how to become a good e-tutor. أنا حدا كتير بيآمن بإنه السفر هو أكتر يعني أحسن معلم للشخص، إنه جد بيساعده إنه يشوف ثقافات تانية، يتعامل مع ناس تانية، يشوف إشي جديد. طبعا هاي كانت أول تجربة إلي، استفدنا منها كثير، خيرات الله استفدنا منها. أول إشي يعني إنه كيف نشتغل كجروب. أنا يعني في مرحلة إني انهيت بكالوريوس داخل على ماجستير، يعني بإمكاني هسه إني أقدر أنشر أو أتفق مع المعلمين في جامعتي إنه بقدر أخلي التواصل عن بعد. إنه مثلا أنا المسافة بيني وبين الجامعة حوالي 200 كيلو، فكيف بقدر أتخلص من أي شيء مع إني أروح أشتغل يعني شغل ودراسة يعني. كانت تجربة كثير حلوة وتعلمنا كثير أشياء إنه كيف الثقافة الأوروبية، وهي أول مرة إلي في أوروبا يعني، وحضروني يعني أنا لسه في عندي كمان سنة في ألمانيا، يعني هاي كانت زي تجربة صغيرة للسنة اللي قدام، وتعلمنا كثير أشياء كيف نصير إي توترز. هسه إن شاء الله بقدر أساعد جامعتي في هاي الموضوع لما أرجع على عمان. أكيد كانت تجربة رائعة بالنسبة لي. أنا أول مرة أطلع يعني أسافر لأوروبا بالذات، فكانت بالنسبة لي يعني تجربة كبداية جدا ممتازة. انطباعا زيارتي لدرستن بمشروع جوفيتال صراحة طلعني كثير برا الكونفورت زون تاعي، بلس كان تيم ورك بطريقة جديدة، بحيث انه الناس اللي كانوا بيعرفوا بعض ما اشتغلنا بنفس التيم، كل حدا ما كان يعرف الثاني اشتغل بهذا التيم، فكان تجربة جديدة بالبريكنج ايس مع الناس. Our project is about virtual learning, but this was like the most time I interacted with real people. So it was like really a nice experience. My expectations were exceeded. بخصوص التجربة الحالية هون، هي بتفيدنا من ناحية الحياة العملية والعلمية. من ناحية الحياة العلمية أنا ما سبق إني تعاملت مع زملائي اللي من تخصصات ثانية، دائما بيكون نفس تخصصي. خلال المشروع اللي عملنا هون شفنا في ناس من الاي تي، في ناس من النيرسينج كذا، فلاحظت انه في عندنا اختلاف بالتفكير، اختلاف بالباك جراوند لكل واحد، فكان هذا شيء ايجابي انه انا شفت غيري كيف بفكر، مش بس من موضوع تخصصي، فهاي استفدت منها. الموضوع الثاني انه كيف تعمل برضه كتيم وورك بشكل منيح ممتاز، والديدلاين اون تايم، يعني كل واحد انه لازم يسلم خلال الفترة هاي ويكون شغله منيح. صراحة هاي التجربة كانت كثير حلوة بالنسبة لي، وأنا تعلمت كثير لأنه أنا أصلاً متعود دائماً بالجروب ورك أشتغل لحالي. يعني أنا من اللي سمعته إحنا يعني بالذات عشان أنا طالب بكالوريوس ومعنا ناس بدرسوا ماسترز هلا، يعني من سمعت إنه هذا الشيء كثير مفيد بالشغل، لأنه أنت إذا قعدت بالشغل تشتغل مع ناس ما بتحبهم أكثر وقت. الاشتراك في أحد مشاريع جوفيتال اللي هي collaboration in the virtual classroom. صراحة التقينا هون في الطلاب من كافة الجنسيات وبرضه من كافة الأماكن في الأردن، وصراحة تعلمنا كثير. فأنا بالنسبة لي واحد من الناس اللي إن شاء الله المفاهيم اللي تعلمتها من خلال هذا الكورس راح أبدأ بتطبيقها طبعا في الجامعات اللي أنا بشتغل فيها واللي بدرس فيها. And in the future, I'm hopeful that I'll be able to bring this knowledge back to Jordan and help some of my teachers and fellow students. إنه راح أنشر هاي المعلومة، راح أحاول أسوي جروبات، راح أحاول أنشر معلومات مع الدكاترة، بحيث إنه نحرك الفيرتشوال ونخليه أسلوب جديد في التعليم في الأردن. برضه من ناحية الحياة العملية اللي تعلمناها في درسدن، يعني صراحة شيء كثير حلو تشوف الألمان بالذات، احنا دائما نسمع عن الألمان هم بيرفكت كل شيء، فحلو إنه تعاملنا معهم، شفنا كيف فكروا، كيف طبيعة حياتهم. وكانت تجربة حلوة طبعا. وانا بألمانيا اكتشفنا ثقافة ثانية، تعلمنا منهم شغلات بتفيدنا، تجربة حلوة راح نسولف
طبعا لاصحابنا اللي بالاردن، وبتمنى اعيدها مره ثانيه. جدا ممتعة كانت على الصعيد العلمي وعلى الصعيد السياحي كمان. كانت زيارة جميلة، تعرفت على ثقافة رومانية بمحتوياتها، بأكلها، بشوارعها، بنظامها. برضه تعرفنا على أصدقاء زمان كونا زمان هون. I'm really grateful for this opportunity because I got to come to Germany and see the new culture and new people. It was a lot of fun. وأضافت لي صراحة إنه أعطتني الوقت إنه أفكر بالتعليم من جميع نواحيه ومن جميع أنواعه، سواء الفيرتشوال أو الكلاسيك. فصراحة كانت تجربة رائعة وتكرر. خضنا تشالنج جديدة والحمد لله رب العالمين طلعنا بنتيجة ممتازة في النهاية. أنا من الناس اللي صراحة مهتم في هاي المواضيع وحابب إنه يتطور هذا البروجكت ويصير أحسن. أنا بشكر الاتحاد الأوروبي إنهم أعطونا هاي الفرصة إنه نطلع على أوروبا، نشوف ناس تانية، تجارب تانية، نشوف العالم لوين عم بيروح وفرق الثقافات. بحب أشكر الاتحاد الأوروبي على تمويل هذا المشروع. أكيد بتشكر الاتحاد الأوروبي وبتشكر مشروع جوفيتال. طبعا بشكر أنا الجامعة تديو دريسدن، بشكر القائمين على هذا المشروع، وطبعا بكرر شكري للاتحاد الأوروبي اللي أعطانا هاي الفرصة وللجميع الكاتب اللي تعاملوا معهم. بحب أشكر الاتحاد الأوروبي حكينا وإراسموس طبعا. I would like to work with you in the future and thank you. بحب أشكر المشروع جوفيتال على الفرصة اللي أعطونا إياها إنه نطلع ألمانيا. The members of the Jovital project for allowing me to come here and learn so much. Thank you. شكراً.